السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم غادي نديرو واحد التخليطة ما بين ال memes، review وتيك توك، ونبداو الحلقة. شخدوها شوية. الفنانة العراقية داليا نعيم: كلفتني عملية تجميل 38 مليون دينار حتى أكون بهذا الجمال. فين هو الجمال؟ واش بان لكم هنا شي جمال؟ انا بان ليا غير جمال، ماشي الجمال هذا، بان ليا جمال. انا عمري ما طلعت مع اي راجل في شقه. بس أدائك بيقول غير كده. لا والله، ده هما سبعة تمانية بس. What the fuck؟ سمعيها لطيفة، إلا بان ليك وساع ديري ليه الشبة. ما عرفناهاش علاش كتهضر. علاش تكذب؟ سولو خوتهم الكبار، سولوهم علينا، ملي كنا تعروسنا كنا ما كنخافوش، هزيناكم دراري صغار، هزيناكم في دينا، مخير فيكم يا وليدي كان كيدير ليكوش. يدير ليكوش، كاينو كيديروا الخروق الكذاب. زيدي يا صاحبتي، ما تسوقيش اليوم راهم بازلي. ويلا نشطحو هكا، ما بغيتي تعلمي وهكا، شدي الحزام هكا وتحزمي هكا يا وحركي الكتف. ايوا خاصك ديري ليها هكا، ايوا هكا، ويلي ويلي على هكا هكا. البنات، راجلي ملي كيمارس معايا كيقول لي وكيطلع فوقي ويشدني من شعري ويقول لي الخيل وهم كحل. اخي يا سلام، هي حسيت بشي حاجة قاصني. هو غير زقاي، ما تخافي من والو. هي واش كاين الحوت هنا؟ هو ما عرفتش، واقيلا. هي وينو؟ شحال صغير، وينو؟ اي اي اي. ما يمكنش، ايوا راه بصح، كون ما قلتي دابا عمرني كنت غنعرف. يونس انت عارفني مصاحبه مع انور ياك؟ اه راسي، pourquoi؟ بغينا نطلبوا منك واحد الحاجه وما عرفناش واش غادي تبغي ولا لا. شنو هاد الحاجه؟ تنعس معايا وفي نفس الوقت انور يكون كيتفرج فينا. What the fuck؟ هو ما غاديش يوصلنا، غير غادي يتفرج يشوفنا وصافي، c'est tout. باغا تخوني وقدام عيني؟ ما غتفهمش انت، انا وياه اللي عارفين شنو بغينا. دابا واش تبغي ولا لا؟ انا وخويا. لا لا، زعما متاكده انت وخوك؟ الا كان هذا خوك فالله يعطيكم شي مصيبه. صحيح حطيت سلاح من قلبي ارتاح، خسارة فيك عشقي يا غيبتي ونبكي يا وكيما العادة. والله يلقيها لك، الله يعطيك شي مصيبه. ويني بدل صيفط معاك انستري نميكسي لك، واش يسحب لك ما عندي ما يدار؟ تسمع 3 دقائق ديال صوتك، واخا تكون صوت صفيري البلبل دير في جوج ولا غير بلا ما تسمعوا حسن لي. والاخوه ملي تبغي تصيفط شي vocal راه لفتي دقيقه، راه حشومه، راه ما يمكنش اصاحبي. واش انت مصيفط audio فيه؟ موعظة ولا شنو هو؟ اتقى الله. audio تيبغي 30 ثانية حتى دقيقه، ماشي مشكل، ولكن ملي كتفوت فكتولي لعابات. bébé، حبيبه، واش وصلت لك الامانه؟ اه bébé، ولكن بلا بيك ما حلاتش ليا تسافر. bébé، عارفاني خدامه حبيبه، غير منين كاين معاك ال best friend ديالك وموانسين بعضياتكم راه بالي مهني عليك. عارف عارف. شنو هو؟ شنو هو عاوتاني؟ الله ينعل بزاف هادشي. اش من المهم، السلام عليكم، تهلاو، الله يعاونكم. سالت الحلقه، الله يعاونكم.